السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في لاشين ديالكم. حنا معاك. اليوم ان شاء الله غادي نشوفوا لو بارتي نيميرو 8 في لا فورماسيون اونلاين، فورماسيون اكسل اونلاين سور يوتيوب. كما تبعتوا معنا شفنا في لو بارتي 7 شفنا كيفاش نديروا لا كرياسيون ديال واحد الجرافيك وكيفاش نبدلوا لي بارامتر ديال الجرافيك. اليوم ان شاء الله غادي نبداو في لو كالكول افيك اون تابلو، يعني كيفاش نبقاو نحسبوا واحد لو تابلو اكسل. يعني لو كالكول افيك اون طابلو، كيفاش نديرو نحسبوا واحد لو طابلو. هنا غادي نشوفوا واحد 5 ديال لي بوين، غادي نتعرفوا على لا فورمول ونشوفوا لو فورما، هذيك لو فورما الشكل ديال لا فورمول في الاكسل كيفاش يكون، حيت خاصك تحترم لي فورما باش تعطيك لي ريزولطا. غنشوفوا لي زيرور، يعني الاخطاء اللي كيكونوا. مثلا ملي كدير واحد لا فورمول وكدير فيها واحد الخطا، الاكسل ما كيعطيكش الاجابه، وملي كيعطيك ما كيعطيكش الاجابه كيعطيك واحد النوع ديال ليغور باش تعرف انت شنو هو المشكل اللي عندك في لا فورمول ديالك باش تقدر تقادو. ابخي نولي نشوف لي زوبيراتور، يعني هذاك الشيء ديال الزائد والقسمه كيفاش كنستعمل لي زوبيراتور في اكسل. ابخي نشوفوا لو ريفيرونس، نشوفوا لو ريفيرونس ديال لي فالور. كما كتعرفوا الاكسل راه كيخدم بلي سيلول، يعني ملي كندير عمليات في الاكسل كنخدم على لي كونتوني ديال لي سيلول، يعني لا سيلول كتكون بحال واحد لو ريفيرونس ديال الكالكول. يعني غادي نتعرفوا على هاد لا ريفيرونس حيت كاين بهم بزاف ديال الانواع، كاين لا ريفيرونس ابسولو، كاين لا ريفيرونس ريلاتيف. او ابخي غادي نشوفوا ان شاء الله لي فونكسيون، غنشوفوا لي فونكسيون. بالنسبه اليوم غادي ندير لكم لي 3 بوين الاولين، غادي نشوفوا الفورما ديال لا فورمول، نشوفوا لي زيرور ونشوفوا لي اوبيراتور. ابخي الفيديو الجاي ان شاء الله نديروا لو ريفيرونس لي فالور، حيت هاد لي ريفيرونس مهم تفهموهم مزيان، نعطيهم الوقت مزيان باش نشرحوهم وتفهموا كيفاش القضيه ديال لي ريفيرونس، حيت كيتعطاو في الامتحان بزاف، حتى في الامتحان كيتعطاو هاد لي ريفيرونس. نبداو ب لا فورمول. باش نديرو لا سيزي ديال واحد لا فورمول في اكسل، يعني باش ندير لا سيزي ديال واحد لا فورمول في اكسل شنو خاصني ندير؟ ليطاب الاولى كندير لا سيليكسيون ديال لا سيلول، ليطاب الاولى كندير لا سيليكسيون ديال لا سيلول. ليطاب الثانيه كندير لا سيني ايغال. اش كيعني ايغال بالنسبه للاكسل؟ الاكسل ملي كتعطي لا سيني ايغال كيفهم اوتوماتيكمون انك غادي تكتب واحد لا فونكسيون ولا واحد لا فورمول، يعني مبقيتش غادي تسيزي لا ارقام لا كتبه لا شي حاجه اخرى، داكشي اللي غتسيزي غيكون عباره عن سميتو يعني واحد لا فورمول. ابخي ملي كدير ايغال كنطابيو هذاك لا فورمول ديالنا. مثلا كنبغي ندير مثلا لا سيلول A1 زائد لا سيلول A2، كنديرو لا فونكسيون ديالها. ابخي كنديرو فاليدي بونطري ولا مثلا تابيلاسيون، ولا نكليك على واحد لا سيلول اخرى. كاين بزاف ديال الطرق ديال لا فاليداسيون كما شفناهم في الفيديو اللي دازو. دابا نشوفوا واحد سميتو في الاكسل. كان عندنا اكسل هنا. مثلا الا بغينا عندنا مثلا هنا واحد لو كونتوني ديال 15، وعندي في بي 2 مثلا واحد لو كونتوني ديال 2. في السي بغيت ندير مثلا الضرب ديال 15 فوا جوج، يعني بغيت ندير 15 فوا جوج. باش انني ندير لا سيزي ديال هاد لا فورمول، اول حاجه خاصني ندير لا سيليكسيون ديال لا سيلول، يعني فين بغيت نحط هاد النتيجه. مثلا بغيت نحطها في سي 1، اشنو خاصني ندير؟ خاصني ندير اولا لا سيليكسيون ديال لا سيلول. دابا انا كنتسمى انني درت واحد لا سيليكسيون ديال لا سيلول، ابخي ندير ايغال. دابا ملي كتبت ايغال، شوف هنا في لافا دو فورمول غتلاحظ واحد الحاجه. دابا ملي درت لا سيليكسيون اشنو عطاتني لا ريفيرونس ديال لا سيلول. اون فوا كنكتب ايغال اشنو كتعطيني دي فونكسيون، كتعطيني دي فونكسيون بحال لا سوم، بحال الموين، بحال سي ان بي ماكس. كتعطيك بزاف ديال لي فورمول. يعني انا الاكسل كيساعد انك تعطي واحد لا فورمول. حنا مثلا ندير واحد لا فورمول سامبل، يعني مثلا نديرو 15. مثلا شنو هي 15 ما كنكتبش في الاكسل 15، كندير لا ريفيرونس ديال لا سيلول، ريفيرونس A1 وواحد ريفيرونس. ابخي ندير لوبيراتور في ضرب، ابخي ندير بي 2. يعني دابا درت جوج ثلاثه المراحل. درت لا سيليكسيون ديال لا سيلول، كتبت لا سيني ايغال، كتبت لا فورمول. اشنو بقى ليا؟ ندير فاليدي مثلا بونطري، كتفاليدي كتعطيك لو ريزولطا اوتوماتيكمون. سي بون. هادشي بالنسبه كيفاش نكتب واحد لا فورمول في الاكسل. هنا
نشوفوا سميتو كيفاش كتكون هاد لا فورمول. شنو هما المكونات ديال لا فورمول؟ لا فورمول ممكن تكون بزاف ديال الحوايج. مثلا هنا كما قلت لكم باش نكتبوا واحد لا فورمول، اول حاجه ضروريه خاصنا نكتبوا اول حاجه هي نديرو زائد، نديرو ايكال، يعني انديكير اون فورمول. مثلا الا قلت بي 2 هو واحد لا ريفيرونس ديال لا سيلول، لا ريفيرونس ديال لا سيلول. مثلا الا جيت هنا مثلا سي 2 جوج نقط دو بوين على هذا الشكل، وندير او 2 هنا كتسمى لا ريفيرونس دون بلاج. اشنا هو لا ريفيرونس دون بلاج؟ يعني لا ريفيرونس ديال بزاف ديال لي سيلول. نعطيكم واحد المثال. مثلا الا كانت عندي مثلا هنا 15 وهنا 5 هنا 3 4 6 بحال المهم شي ارقام بحال هكا، وبغيت ندير لا سوم، بغيت ندير لا سوم ديالهم. راني درت ديجا لا سيليكسيون ديال السيلول، ندير ايكال. مثلا نختار لا فونكسيون سوم هنا، عفوا مثلا كندير ايكال نكتب سوم، هيا ندير لا سيليكسيون ديال هاد لا بلاج، هذا بلاج ديال السيلول. شنو هو بلاج ديال السيلول؟ هو واحد المجموعه ديال السيلول. كندير لها هكا، شتي هنا A1 حتى ل A5 غدير لها اونطرا تعطيك لو سوم. حتى هاد القضيه كتعطى في الامتحان. مثلا كيعطيك انا عندنا واحد لا ريفيرونس على هاد الشكل A1 2 بوين A5، وكيقول لك شحال من سيلول كاينه عندنا. كيعطيك مثلا في الاختيارات كاين عندك 2 وكاين 5 وكاين شي ارقام اخرين. الواحد اللي ما عرفش هاد لا ريفيرونس ديال لا بلاج كيكتب على هاد الشكل A1 2 بوين A5 راه غادي يطيح في الخطا. ملي كتلقى A1 وتشوف A5 خاصك تحسب شحال من سميتو عندك، شحال من سيلول. شحال من عندي من سيلول؟ عندي مثلا شحال من سيلول؟ عندي هنا 5 ديال لي سيلول، 5 ديال لي سيلول. يعني خاصك تحسب شحال من سيلول عندك. عندي 5 ديال لي سيلول، فهمتي؟ مثلا القضيه ماشي هكا. مثلا عندك حيت انا عندك A1 حتى ل A5 يعني باينه راه 5. مثلا نعطيك واحد المثال اخر. مثلا عمرو تاعنا نديرو فيه عدد، ابخي نمشي هنا ندير ايكال وندير سوم. كتكتب سوم كتعطيك لي فونكسيون اللي كاينين في الاكسل، حيت الاكسل فيه بزاف ديال لي فونكسيون، واحد العدد كبير ديال لي فونكسيون. شتي تاعنا واحد البلاج، وانا هاد البلاج تشوف كيفاش تكتب A1 حتى ل B5، A1 حتى ل B5. يعني ماشي 5 ديال السيلول في الاخر، راه كاين عندك واحد وكاين عاوتاني 5، ولكن في الاول كاينه A5 وكاينه B5. ممكن يعطيك حتى حل الشكل في الامتحان ويقول لك شحال من سيلول كاينه عندي في هاد لابلاج، شحال من سيلول كاينه عندك. خاصك تشوف ان عندك A B، يعني عندك جوج ديال لي كولون A و B، جوج ديال لي كولون، وكل كولون فيه 5 من 1 حتى ل 5. يعني شحال من سيلول عندك 10 ديال لي سيلول. سي بون. انا كنديروا الاكسل باش تفهموا الاكسل وكذلك كنديروا واحد المراجعه باش توجدوا الامتحان ديالكم ان شاء الله وتجيبوا لي نقط مزيانين ان شاء الله. ومثلا هنا 15 مثلا كونستانت هي باينه. مثلا هنا 15 هي كونستانت، واحد عدد كونستانت، واحد ثابته. هنا اوبيراتور ملتيبليكاسيون يعني الضرب بين. هنا لا سوم، هنا لا سوم هي واحد من لي فونكسيون ديال الاكسل، واحد من لي فونكسيون ديال الاكسل. حيت كما كتعرفوا اكسل فيه واحد العدد كبير ديال لي فونكسيون، واحد العدد كبير ديال لي فونكسيون. كتمشي هنا فورمول، بالنسبه للفورمول كاين بزاف ديال لي فونكسيون اوتوماتيك، فونكسيون كاين بزاف ديال لي فونكسيون. شتي هادشي كلهم دي فونكسيون، لي فونكسيون لوجيك، كاين دي فونكسيون تكست، كاين بزاف ديال لي فونكسيون في الاكسل، كل وحده وفين كتخدم. حيت الاكسل الدومين ديال الخدمه ديال الاكسل هي واحد الدومين اللي هو كبير. اكسل كيخدموه به بزاف ديال المجالات. وبالنسبه لهنا لا تي في انا واحد لا ريفيرونس كيتسمى ريفيرونس ابسولو، يعني مفيكسي. كنمشي كناخذ واحد لا سيلول وكندير ليها النوم، هذيك لا سيلول هذاك الكونتون ديالها كنسميها مثلا تي في. ابخي نوريكم الطريقه كيفاش كنديروا هذا النوم. نشوفوا ندوزو شي حاجه اخرى. انا في لي زيرور ديال لي فورمول كاين بزاف ديال لي زيرور بالنسبه للاكسل.
هاد لي زيرو باين مثلا ملي كيكون عندك لو ريفيرونس ما كاينش، ملي كيكون ليسباس ديال لا سيلول ما كيقدش تخرج لك لي ريزولطا. كاين بزاف ديال لي غور اللي غنحطوها لكم في بي دي اف في لا ديسكريبسيون، دخلوا ليهم وشوفوهم. ملي كاين شي واحد ما فهمش شي حاجه مرحبا نشرحها ليه، حيت هما باينين. مثلا الا عطيتك هذا الرمز هو لي غور، هذا الرمز هو لي غور، نحط لكم بي دي اف في لا ديسكريبسيون. ابخي كاينين عندنا لي زوبيراتور، وكاين عاوتاني فيهم الانواع ديال لي زوبيراتور. كاينين اريتميتيك ديال الحساب، كاينين ديال لو كومباريزون ديال المقارنه، كاين عندنا ديال مثلا ديال لو ريفيرونس، كيفاش كما قلت لكم لا ريفيرونس ديال لا بلاج ديال لا سيلول ديال اللي كتسمى دي ريفيرونس. نبداو بالنسبه لي زوبيراتور اريتميتيك، هما باينين. زائد هو زائد، ناقص هو ناقص، ملتيبليكاسيون هو في، لا ديفيزيون القسمه هو هذاك سلاش، البورسونتاج راه البورسونتاج نيت، داكشي باين. وكاين لي زوبيراتور دو كومباريزون يعني ديال المقارنه، ايكال راه ايكال باينه، انفيريور راه انفيريور باينه، سوبيريور كذلك. غير هنا في اكسل كاين الفرق في انفيريور او ايكال و سوبيريور ايكال. ما كنكتبوش هذيك، ما كايناش هذيك الشرطه زعما دير بحال كما كتعرفوا مثلا كاين الشرطه لتحت. هنا باش ندير في انفيريور او ايكال خاصني نكتب انفيريور ونكتب موراها ايكال. ما نقلبوهمش، مثلا نمشي ندير انا ندير ايكال انفيريور، هنا غير الاكسل غيشوف ايكال غادي يحسب ايكال. ولكن ملي كيلقى انفيريور وكيلقى موراه ايكال كيحسبها انفيريور او ايكال. كذلك بالنسبه لسوبيريور او ايكال، سوبيريور او ايكال خاصك دير سوبيريور عاد ابخي تكتب ايكال، هنا كتسمى سوبيريور او ايكال. وبالنسبه للديفيرونس خاصك تكتب مثلا انفيريور ابخي دير سوبيريور. انفيريور سوبيريور كتعني في الاكسل ديفيرون، يعني يختلف عن. باش تكتب ديفيرون خاصك دير في الاول انفيريور ابخي تكتب موراه سوبيريور، اكبر اصغر. كاين لي زوبيراتور دو ريفيرونس كيما قلت لكم ديال لا بلاج هو لي دو بوين. اونيون، هاد الاونيون هو مثلا واحد لا بلاج زائد واحد لا بلاج، واحد لا بلاج زائد واحد لا بلاج كينكتبوا على هاد الفاصله. لانترسيكسيون يعني التلاقي بليسباس، انترسيكسيون بليسباس. حتى تردوا البال على هاد لي ريفيرونس ديال لي بلاج، حيت هاد لي ريفيرونس خاص كيتعطاو في الامتحان بزاف. كيعطيك مثلا واحد لو ريفيرونس كيقول لك احسب لي شحال من لي سيل، خاصك انت تكون هذاك الاكسل، هذاك الجدول ديال الاكسل بحال كاين عندك في الدماغ ديالك، باش تقدر تحسب لي شحال من سيلول كاينه في هذاك الريفيرونس. كما قلت لكم دابا مثلا هاد اونيون يقدر يعطيك واحد لا بلاج زائد واحد البلاج اخر. مثلا كما قلنا عندي هاد البلاج ويزيدك مثلا واحد البلاج اخر، كاين مثلا هنا ندير مثلا هنا ايكال، نديرو لا سوم واحد فونكسيون من الاكسل، نديرو هاد البلاج الاول ونديرو هنا اونيون. هنا مثلا غنزيدو واحد البلاج اخر، ممكن يعطيك بحال هاد الشكل ويقول لك مثلا كاين A2 2 بي 5 ويدير لك هذاك زعما اونيون فاصله واحد لابلاج اخر اللي هو من او 3 حتى ل او 5، او 3 حتى ل او 5. خاصك انت تحسب هاد لي بلاج بجوج. البلاج الاول شحال فيه؟ البلاج الاول فيه 10 فيه 8. شوف لابلاج الثاني شحال فيه 3 وتحسب عندك 13 سيلول في هاد لو ريفيرونس ديال لابلاج. سي بون زعما ساهله باينه. هادشي بالنسبه كذلك لوردر دو كالكول كيتعرف في الامتحان. لوردر ديال لي كالكول اول حاجه كنبداو فيها هي الاقواس، ابخي لي زوبيراتور دو ريفيرونس نحسبوا شحال من ريفيرونس عندي، ابخي ناقص ناغاسيون، مش ناقص ناغاسيون، مثلا بحال قلتي ناقص واحد عدد سالب، ابخي البورسونتاج، ابخي هذاك البويسونس مثلا اس شي حاجه اس 15 ولا اس جوج، من بعد الملتيبليكاسيون و ديفيزيون القسمه والضرب، ابخي زائد وناقص. عاد كتمشي على هذا الشكل. مثلا ملي كيعطيك واحد الامتحان كيعطيك على هذا الشكل، مثلا كيعطيك واحد 3 زائد 5 مقسوم على 4. انت خاصك دير الاول في القسمه، عاد خاصك دير زائد، يعني هذوك لوبيراسيون ليكسل اللي كيحسب على الاول عاد كيحسب الاخرى. حتى انا كيقول لك مثلا كيعطيك واحد الشكل
وكيقول لك شنو هي لي ريزولطا اللي غتعطينا. مثلا كيقول لك راه عندي في واحد لا سيلول عندي هاد الشكل، عندي 5 زائد 8 مقسوم على 2 ناقص 4. كيقول لك شحال غتعطيني هاد النتيجه. انت في الاول خاصك دير 8 مقسوم على 2 تحسبها غتعطيك شحال، غتعطيك 4 وتنقص منها 4 تعطيك هنا 5. فهمتي؟ يعني كيعطيك واحد الكونتينيو كيقول لك كيفاش ديك الساعه غادي يحسبوا. انت كيفاش غتعرف اكس يحسبهاش؟ خاصك تعرف لوردر دو كالكول. كاين الاقواس كتحسب لك اللي كاين داخل الاقواس هو الاول. كاين لي ريفيرونس ترد البال لي ريفيرونس اللي كاينين عندك. كاين لا نيغاسيون يعني واحد العدد سالب ترد ليه البال. كاين بورسونتاج تحسب البورسونتاج هو الاول. كاين عندك واحد البويسونس اس 3 و اس 4 تحسب هذاك الاس ديالك هو الاول، من بعد الملتيبليكاسيون من بعد زائد من بعد هاد الكونسونطاسيون الاولى مثلا جوج ديال الكلمات. وبالنسبه لي زوبيراتور دو كومبوزيسيون كيفاش كيشوفهم الاكسل؟ في الاول كيشوف الا كان زائد يساوي كيحسبها يساوي، كاينه اصغر كيحسبها اصغر، كاينه اكبر كيحسبها اكبر، كاينه مثلا انفيريور او ايغال يعني كيحسبها انفيريور او ايغال. على هاد الشكل كيحسب الاكسل الارقام ولا لي زوبيراسيون بالنسبه للبروغرام ديالو. ان شاء الله نتلاقاو في الفيديو الجاي باش نشوفوا لي ريفيرونس ونشوفوا لي ريفيرونس.